يا صباح الخير، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ طبعا اليوم طخت براسي انه اتريق. المهم عندي قمر عرب. طبعا القمر عرب بالشتاء كلش طيب، اطيب من الصيف. طبعا هاي بنات من بعد ما رحت لاهلي واجيت. طبعا بعد كلش هواية بنات يقولن وإيليا انتي ترحين لهليك هواية. لا بنات، والله العظيم اني ما اروح لهلي هواية، اني اروح لهلي كل شهر، بس الفيديوهات اتأخر يلا انشرهن، فيشوفون متقارب المواعيد، يعني كأنما اني من انشر فيديو يعني كأنما انا رايحة لهلي هواية. لا بنات والله امانة، يعني كل شهر اني اروح لأهلي. طبعا هاي اجازة اعتمدتها من اول زواجي. طبعا بعد ما كملت ريوق حضرت ملابس، راح اسبح إيليا. طبعا هنا عنده يعني شلون المنشفة هي كانها دوب، يعني كلش حلوة. وهنا من بعد ما يطلع من الحمام يلبسها. اني اتاخر كل شوي يلا انشر الفيديو، يعني مثلا مو مثل ما اول ما اروح لبيت اهلي انشر الفيديو تصير مدة شهر طويلة، لا اني ايضلن الفيديوهات انشرهن ورا اسبوعين هيك، ومرة ثانية من اريد اروح تصير يعني كأنما الروحة متقاربة. هنا حضرت التراك وحفاضة وبوطرة. المهم بس هنا كلش شلع قلبي إيليا من دون جهالي ما يحب السبح، عكس جهالي، بس ما اعرف لين الجو بارد ومثل بالصيف يعني يلعب بالمي او كذا، ما اعرف. المهم هنا يعني موتني. المهم هنا طلعت من الحمام اريد ابدل هذا اخوتي، هوسوله رقصوله مشغلين له هاي مال الالعاب بالتليفون. المهم سبحناه سبحة العافية. طبعا السبحة إيليا الظهرية بعد ما تعشينا وخلصنا راح اسوي تعلولة. هنا مسرعاني كلش الفيديو لان كلش هواي ومطول. المهم دا اقري بالجهال وجابوا لي يلا ماما قومي سوينا تعلولة، تعودوا عليها. طبعا بنات هنا كنت شايلة الفرشة، ذبوا عليها مي وفرشت حصير، لا تقولون شو فرشة حصير، لا لا، يعني شغلة يوم حطيت الحصيرة. المهم هنا أنا عندي طاطلي وراح اسوي نسكافيه وكيك، يعني جو بنات والله صار كلش ناكل هواية. انتو هم مثلي لو اني بس اني يعني وعائلتي، يعني نتعشى احنا عشانه تقريبا الساعة 7 او 8. يعني المتابعين الجدد يعرفوني انه نظام عيالي، طبعا كل نظام العيال الجنة راح تمشي علي، يعني لازم امشي عليه. فنظام عيالي انه ياكلون ويا الاذان، مثلا بالغداء اذا كلش كلش تاخروا بالوحدة احنا متغدين، بالعشاء يعني يصير فرق، لازم يعني بالستة، لا لا مو بالستة، بالسبعة، 7:30، 8 انا اكون مسوية العشاء. اي فبين ما اكمل شغلي اصعد فوق اقرر الجهال نجوع، ما اعرف ليش. المهم هنا أنا حضرت عندنا جزر، لالنجي، نسكافيه، طاطلي، وزوجي خطية يجيب وينقل، يقول هو هم يجي، هو عادة أبدا ما ياكل بالليل. يعني هاي السنة أنا متفاجئة، خاصة هسه بالبرودة، كل ما دار وجهي يعني خاصة بالليل، يعني هو يتواجد من يجي من الشغل يقول أنا جوعان يتعشى. قلت له قلت مو من عوايدك. المهم بعد ما طلع طبعا خابره صديقه وما اعرف ينطي فلوس او يجيب فلوس من عنده ما اعرف، اجى جاب لنا حلويات. قلت لهم يابا توكم اكلتوا ايش بيكم اليوم؟ المهم قال راح اسوي لك اكله انتي يعني انتي بيها ما صايرة، يعني احنا كنا هيك ناكلها. طبعا انا ما اتذكرها كلش هواية. البسكت ومطبق بحلقوم، طبعا حلقوم تعرف اول ما جابوا الحلقوم شفته وبنات، وهذا بسكت تشوفينه مال شعير، بس بنات كلش طيب. هذا يصير عبالك شلون النعناع بيه، بس يموع بالحلق بالحلق. انا من شفته قلت له يا شنو احنا مسوي الرجيم؟ قال لا والله طيب بتذوقيه. المهم والحلقوم اني ليش لزمته بايدي عبالي قوي. وهذا الشوكليت بنات يجنن، يعني هسه خصه هسه بارد الجو، خطيه قام يسوي لنا هذا، يقول يا هاي انتي ما صايرة احنا ناكله. قام شنو الحلقوم من بعدها عود شنو رادوا ذني، هي نزلي سوي لنا حلاوة بالحليب. المهم نزلي سويت حلاوة مش شعرية. بالحليب، وسهمنا وسهمكم ألف عافية. يلا حبايبي، bye bye، أشوفكم خير.